الشاعر صالح مصلح الحربي أخو حسنة. يا أبو مصلح طاب ليلك؟ طاب طاب حالك وفالك يا أبو عبد المحسن، ومساكم الله بالخير جميعاً. أمسي عليك وعلى الأخوان في البرنامج وعلى المشاهدين الكرام. يا مرحبا ومسهلا والله يا أخو حسنة. فيك قلبك الله يطول عمرك. أخو حسنة شو مجهز لنا اليوم؟ والله للأمانة نص وطني، وأتمنى أن إن شاء الله يحوز على إعجابكم. وكلمة حق أمانة، قبل ما أبدأ في النص، شكر لكم أمانة على هذه الجهود الطيبة وهذا البرنامج المتفرد في جماله وتفاصيله. هذا من ذوقك يا أبو مصلح، أسلم. الله يطول عمرك، وتستاهلون الإشهادة، ولو إن شهادة تعتبرها مجروحة أمانة. إي بالله مجروحة يا أبو مصلح. الله يطول عمرك. النص يقول: هذا الوطن عطية الله لك ومعنى الانتماء، هذا الوطن عطية الله لك ومعنى الانتماء، ما هو بحق تقابل النعمة جحود وغطرسة. هذا الوطن أصل الوجود وكل ما يسمو سما، هذا الوطن يرتبك ويجدولك في فهرسة. هذا الوطن عطية الله لك ومعنى الانتماء، ما هو بحق تقابل النعمة جحود وغطرسة. هذا الوطن أصل الوجود وكل ما يسمو سما، هذا الوطن يرتبك ويجدولك في فهرسة. حياتك أنت وراحتك يلم جوعك والظما، نبض العمر ويبادلك حب بروحك تغرسة. حكايتك طفولتك من قبل ينبت لك جمع، لهب جدية فارقة ما تحتويها مدرسة. ونعاتبك انعاتبك ما يجرحك، لطف عتابه لك لما، اخذ العتب مثل الغلا واترك لغيرك يدرسه. اشبهه مثل البحر، واخذ البحر لا من زمة، رتب مع مواجه لحن وارمى الشعور المورسه. تدري الوطن ويشكلك يبث في روحك دمى، معنى وجود العالمك وانفاس روحك تحرسه. اعزف لها المد أغنية تعاظمت له كلما هز شعور العاطفة، علق على النبض جرسه. بالذات يبقى نافذة تبصر بها عيون العمى، حروف الاسم الخالدة بصمة قلم على طرسه. كل يوم يمضي بك عمر، شعور صادق بك نما. شوف الزمان وقسوته ما أصعبه ما أشرسه، وتذكر إن الكون كله لو على الكون ارتمى، ما يعوضك فقدك وطن يا فارس انطاح فرسه. تذكر إن الكون كله لو على الكون ارتمى، ما يعوضك فقدك وطن يا فارس انطاح فرسه. هذا الوطن له صوت عالي كلما غيثه حمى، تفرح بك أحلامك وتكبر والمعادي تخرسه. لذا تحي زمله وجدد له فروض الانتماء، واعلن غرامك للوطن فيك التحدي غطرسه. سلام عليكم. الله عليك يا أبو مصلح. الله يطول عمرك. نعم يستاهل هذا الوطن، وأنت خير من يكتب فيه شعر وجزالة يا أبو مصلح. وأخلاق بيض الله وجهك وصح لسانك، والجميع متحيزم للوطن، ومثل ما يقول بالطيب وعروق المراجل تحزمت، بالطيب وعروق المراجل تحزمت من فزعتي عطر البنادق أحزامي. صح لسانك يا أبو مصلح.